السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتكلم عن نشأة الأرض، كيف نشأت ومتى وما هو الانفجار العظيم. كل هذا من المنظور العلمي والديني. ابقوا معنا. الآن سنتكلم عن المنظور العلمي لنشوء الأرض. لقد نشأت الأرض قبل 4.5 بليون عام، عندما انفجرت نجوم قديمة ضخمة الحجم لتقابل نهايتها، وطبخت هذه الانفجارات النجمية العناصر الكيميائية المعروفة الآن بما فيها الحديد، الكربون والذهب، والعناصر المشعة مثل اليورانيوم. مرور الوقت سيطرت الجاذبية على الموقف، وانهارت كتلة غبار النجوم هذه على نفسها لتكون قرصا هائلا، أو ما يسمى بالغيمة السديمية الشمسية. في مركز هذا القرص ارتفعت درجة الحرارة وزاد الضغط، وولد كوكب الأرض. وبعد 50 عام من ولادة الأرض ظهر القمر، حيث بدأ في مداره أقرب للأرض حوالي 350 ألف كيلومتر من مداره الحالي، وبدأ في السماء أكبر أضعاف حجمه الآن. يرى العالم فينكس أن الأرض تكونت ككتلة واحدة، ومن ثم تعرضت للتصدع والانكسار، ومن ثم انقسمت إلى أجزاء أخذت تتباعد وتكون فيها أقسام الأرض. هي المرحلة الأولى اليابسة، كانت كتلة واحدة تدعى بانجيا يحيط بها الماء. المرحلة الثانية أخذت الكتلة في الانقسام إلى جزئين أو كتلتين، كتلة في الشمال تعرف بالأوراسيا، وكتلة في الجنوب تعرف باسم جندوانا. المرحلة الثالثة انقسمت الأرض إلى كتلتين وتباعدت، وكونت بعدها العوامل الجيولوجية والظواهر الطبيعية التي بدأت تتشكل تدريجيا. نظرية الانفجار العظيم. عام 1929 اكتشف عالم يدعى جيدون هافل أن الكون يتوسع بشكل مستمر، مما أتاح المجال للعالم جورجوس لاميتر باكتشاف نظرية الانفجار العظيم، حيث قال أن الكون يتوسع منذ بداية تشكله. ولو نظرنا بشكل عكسي، فإن الكون سينكمش وينكمش حتى يصبح كل الكون محصورا في حيز صغير جدا من الفراغ، تقريبا بحجم نقطة واحدة، وهذه هي بداية الكون، ويعتقد أنها سوف تكون نهاية الكون. في هذه اللحظات درجة الحرارة كانت مرتفعة جدا، وكثافة الأرض كانت لا متناهية، لأن الكون كله محصور بحيز صغير جدا، والحرارة مرتفعة والكثافة العالية أدتها إلى توسع الكون بشكل سريع جدا. وبعدها بدأت حرارته تنخفض، وبدأت الجزيئات المتصادمة تشكل عناصر جديدة. بعد 13 مليون سنة أصبح العالم على ما هو عليه الآن. من الجدير بالذكر أنه بعد جزء بسيط من الثانية من الانفجار تشكلت البروتونات والنيوترونات، وفي غضون عدة دقائق التصقت هذه البروتونات والنيوترونات لتشكل النواة الذرية. وأن أكثر العناصر التي تكونت حينها كانت الهيدروجين والهيليوم. وخلال بضع آلاف من السنين ترابط هذه الإلكترونات مع النواة، وبعد حوالي مليار سنة من انفجار كبير تجمعت هذه الذرات لتكون غيوم ضخمة من الغاز بفعل الجاذبية، مما ساهم في تشكل النجوم والمجرات وكذلك الكواكب. سنكتفي بهذا الجزء اليوم، وسوف نتكلم بالفيديوهات القادمة عن الجزئين الآخرين. نتمنى منكم الدعم والاشتراك بالقناة والإعجاب، وشكرا لكم.